السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم مرة أخرى في القناة. اليوم فيديو جديد بطبيعة الحال، وفيه مشتريات اللي خديت من شيئين. هاد وصلتني اليوم على كوموند. آه، كنتمنى يعجبكم مشتريات، مع العلم انهم فاجئوني بزاف، حيت راكم عارفين شيئين شي مرات كتشريو الحاجه ومنين كتوصل شي حاجه لا علاقه مع الصوره. مهم انا غنبدا نوري لكم هاد الحوايج اللي شريت. كنتمنى انكم تستافدوا معايا وما تطيحوش في نفس الغلط اللي كنطيح فيه. داكشي علاش كنصور لكم هاد الفيديو هذا ديال شيئين، حيت اكيد غادي شي حد غادي يقدر ينفعه، يقدر شي حاجه يكون باغي يشريها ومنين يشوفها في لا فيديو بلا ما يمشي يعذب راسو يشريها ويعطي فيها الفلوس يضيع فيها الفلوس. المهم انا غنبدا معكم بلي زاكسيسوار. وبالنسبه للاسمنه ما كنعقلش عليهم، ولكن دائما كنخليوهم هنايا في الجانب. وقبل ما نبدا ما نوري لكم، كنتمنى تابوناو في لاشين وتخليو لي واحد اللايك زوين بحالكم، ودعموني تخليو لي اي حاجه، كومونتير، لايك، مهم باش نعرف انه كاين عندي شي متتبعين. مهم غير ما نطولش عليكم في الهضره، غادي نبدا ونوري لكم لي زاكسيسوار اللي خديت. كاينه هاد البروش هذا، كنت ديجا خديته في واحد لا كوموند قبل وصراحه زوين. مهم هادشي كامل راه ماشي ديالي بوحدي، راه انا كندير للبنات لا كوموند، كيطلبوا معايا البنات وكندير لهم. هاد البروش هذا صراحه عجبني بزاف، وفي الاول كنت جبته واقيلا بشي 35 ولا 40 ما عقلتش، وواقيلا هاد المره جبته ب 20 درهم. المهم انا غنخليكم الاثمنه كاع في الجانب، باش يعني شي مرات ما كنعقلش. وصراحه زوين بزاف، راكم كتشوفوا فيه هاد الديتاي هذا ديال البيرلا، وفيه هاد العقيق هذا الزرق داير بحال الكحل، المهم اسود مارينو. وكاينين شي سلاسل اللي كيمشيو في العنق، هاد لي كولي هادو اويلي، راه عرفتو في التصويره راه ما كيبانوش هكا. وكاينه هاد السلسله هادي صراحه كي سميتو في شيئين في السيت كانت ما كتبانش هكا، وماشي ديالي اصلا. دابا البنت اللي منين غتشوفها غتخلع. دايره غير شي 6 دراهم، الصراحه راه 6 دراهم راه ماشي شي حاجه، باين في الثمن. ها هي. المهم انا غنخليكم التصويره هنايا في الجانب. هو في السيت كيبان انه بحال هذا راه بلاستيك، راه غير بلاستيك، كيبان انه بحال ديال الحديد. وكاينه هي واحد السلسله اخرى فيها الخمسه، هذه كتبان بحال مغربيه بحال من صنع المغرب، ولكن نفس الشيء. هذا راه ماشي حديد، راه غير بلاستيك وصافي. وكاينه هاد السلسله هادي بلا ما نحلها، راه باينه في التصويره ديالها كتبان زوينه. غنخلي لكم التصويره ديالها هنايا، ما بغيتش ندوز بزاف ديال الوقت في لي زاكسيسوار وصافي. كاين هاد الحلقات حتى هادو كيبانو زوينين، ولكن ديال بلاستيك، يعني ديال الصيف ديال البحر. وكاينين حتى هادو بعدا، حتى هما كيبانو زوينين بزاف، ديال المهم ديال هادو ديال الحديد ماشي ديال البلاستيك، فيهم هاد العقيق هذا. ونخليكم كاع التصاور هنايا في الجانب مع الاثمنه. وهنايا واحد بوشيطه ديال ايفون، صراحه زوينه بزاف. هي فيها هاد لي فلور هادو زوينه، حيت كاينين في لي سيت هكا لي بوشيط ديال ايفون وسامسونج، ولكن ماشي كاع التليفونات. كاين هاد الحلقات هادو، شوفوا شحال فيهم ديال الحلقات، وكانوا غير شي 30 ولا 32 درهم، وزوينين بزاف هكا تبدلوا فيهم في الصيف.
كما كتشوفوا كاين بزاف د الانواع. وقيلا كاين 8، كاينين 9 ديال الحلقات هنايا ديال لي مارك. وهادو غنخليكم الثمن هنايا. هادو راهم كاينين في السوق، في اي سوق كيتباعوا بدرهم، ولكن هذه كامله ما عقلتش شحال كان الثمن ديالها. كاينين هاد لي فورشيت هادو، شوفوا جاو فيهم 5 ديال لي فورشيت، ولكن شوفوا كي دايرين الشكل ديالهم صغارين بزاف. ما عرفتش من غينفعوا الصراحه. شوف وصغار بزاف، وهذا الحديد باين انه غادي يتصدى دغيا وخفيف. كاين هذا الخاتم هذا او ما عرفت كي سميتو، ديال الرواق او الخليه. غنخليكم التصويره ديالو هنا على الجانب غتشوفوا كيفاش كيمشي. هادو زوينين بزاف. حنايا كنديروا المجدول اللي معروف عندنا، لكن راكم عارفين الاجنبيين كيستعملوا هادو، كاين فيهم بزاف ديال لي موديل. وهاد المره خديت حتى المكياج، ماشي شي مكياج، خديت غير لي فاغاجو غادي نحلهم باش نوري لكم كي داير المكياج ديال شيء. هذا هو الفاغاجو، غنخليكم هنا التصويره في الجانب مع لا ريفيرونس ديالو. اللون ديالو هو هذا، صراحه كيبان زوين والله اعلم. وهذا هو اللون الثاني، هذا يعني شويه مبرونزي على الاخر ديال الصيف. زوين بزاف. غنخليكم لا ريفيرونس ديالو من بعد غنجرب ونشوف، حيت هذا الشيء ديال المهم نقدر نجرب معليش ديال اختي. دابا غادي ننتقل للملابس والصنادل. هذه صنداله ديال البحر، غنحلها تكون صغيره والله اعلم القياس ديالها 40 39 40. المهم كتبان زوينه، ولكن كان الثمن ديالها شي 40 درهم هكاك. كتبان زوينه للبحر. وهنايا عندنا السيكان هما اللي خدموني الصراحه، حيت كيبانو صغار بزاف. بحال هذا مثلا، هذا يلا ديري فيه التليفون وديري تدخلي فيه الفلوس صافي، ما تقدريش ديري فيه شي حاجه اخرى. جي معاه هذا ما عرفت كيفاش، ولكن عنده هنايا تقبه، عنده هنا تقبه غادي تدخلي يعني الخيط منا، وما عرفت كي غيكون. المهم غنخليكم التصويره ديالو هنا في الجانب باش تشوفوا. وما عرفتش هذه علاش دايريها تماك، غير باش يبقى زعما من الفوق، باش يبقى الصاك من الفوق. المهم انا ما كنزعمش نشري الصاك من شيئين. البنات اللي كيكومونديو في السيكان، وانا كنعرف انهم كيخرجوا يعني صغارين، حيت اصلا باينه في الثمن كيكونوا دايرين 50 درهم 60 درهم 70 درهم. يعني الا بغيتي الصاك زوين خص على الاقل يكون 120 130 درهم. كاين هذا هو الصراحه زوين، كيبان زوين، ولكن خفيف بزاف يعني بحال الكرتونه بحال، ولكن زوين زعما الشكل ديالو زوين هكا مع شي لبسه ديال الصيف تكون في شي لون الابيض ولا الكحل. هذا الصك الوحيد اللي عقلت عليه الثمن ديالو هو 59 درهم. كيبان حتى اللون ديالو زوين يعني ديال هذا الصيف. وكاين هذا الصاك عاوتاني،
هذا شويه زعما شويه فيه ولكن صغير بزاف بزاف. تصاور ما كيبانوش هكا. غنخليكم التصويره ديالو والثمن ديالو. ها هي الصمته ديالو عاديه وصافي، كتجي فيه لداخل صافي. ملي كتبغيو ديروها كتصفوها. حتى هذا ديري فيه غير البزطه والتليفون صافي. ولكن واخا هكاك انيق زوين، يعني شي حاجه اللي شويه زوينه ماشي بحال هادوك الاولين. واخر صاك هو هذا. في السيت كان كيبان زعما رائع بزاف وكيبان كبير، ولكن دابا صغير. ولكن واخا هكاك راه زوين، يعني ديري فيه التليفون وبسطه. وكاين جا معاه هاد الصمته هادي. دابا راها هي اللي كاينه دابا. اغلبيه الناس كيديروا هاد ديال الصمته، وماشي طويل بزاف. يعني هاد الصمته ماشي طويله، كتجي يعني كتجي حد هنا وصافي فوق لا سانتور. وصافي من بعد ما صلينا مع السكان غنديروا دابا الملابس. غنوريكم اول حاجه ديالي اللي ما عرفتش كيفاش غتكون. المهم خديت السروال من شيئين. راكم عارفين هادوك اللي عندهم من تحت هكا عراضين. وخديت هاد اللون هذا كيبان في السيت زوين، وحتى يعني زعما الصراحه كيبان زوين. الثوب ديالو زوين ديال الصيف، وماشي يعني ماشي خفيف بزاف. ثوب زوين عنده هاد الفتحه هادي. غنخليكم التصويره ديالو هنا في الجانب. وخديت لا طاي ام. وخديت معاه واحد القميجه اللي كانت عجبتني في السيت، والله اعلم كي غتكون جات هادي. خديت معاه في البنونه هانتوما سامبل وصاف، ولكن منا عندها هاد العنق هذا. هو اللي عجبني. يعني اللبسه غتكون سامبل، غيكون فيها غير هاد العنق وصافي اللي كيكون شويه اطيغ. وهاد اليدين هادو. نخلي لكم التصويره مع الثمن. كاين هاد التريكو هذا. هادوك اللي عراضين كيبان زوين وماشي شي حاجه اللي غاليه. وكاين هاد التريكو عاوتاني. هادوك اللي عراضين بيضا. المهم عادي سامبل ماشي شي حاجه ديال الصيف. واخر حاجه غتكون واحد ميني جوب ميني فالدا. خليتها حتى الاخر. هي هادي ديال البحر. المهم الصراحه هكا كانت كتبان في التصويره، يعني ماشي شي حاجه شي كاليتي اللي مجهده، ولكن زوينه مع الثمن. دايره شي 108 درهم ولا 109 دراهم. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. كنتمنى اللي مازال ما مشتركش في القناه يشترك في القناه، ودعموني بلي لايك ديالكم، وتخليو لي شي كومونتير زوين. كانت هذه هي لا كوموند اللي خديت لهذا الصيف. كنتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو ديالي. المهم نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله، والى اللقاء.